السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ مزيان، لاباس عليكم؟ اليوم غادي ندير معكم واحد الخريجه. دابا شوفوا لي هاد الجرده شحال زوينة. ساعة هاد العام طاحت شي شتا، الله يرحمنا بها ان شاء الله يا ربي. طيح شي شتيوه، الله الا الارض كلشي يابس، الدنيا كلشي يابسة. مولفه هاد البلاصة كتكون غزاله، مولفه هاد البلاصة عرفتي شي كي كتكون كتحمق، عرفتي يا سلام، عرفتي على جلسه فيها. والربيع كيكون دابا طالع، دابا هاد العام ما كاينش الربيع. شوف اصلا هاد العام صافي تحرك البني هنا بزاف. تعقلوا واحد الفيديو كنت حطيته، يلاه الديور عاد كيتبناو، نوريكم دابا عرفتي الدنيا كي ولات. شوفوا هاد البلاصة هادي كان كيكون فيها الربيع غزال، دابا صافي شوف فين وصل البني هنا، راه فين عاوتاني كيتباعوا التجزئات. شوف فين وصلت هاد البلاصة كي ولات. هنا كان الزيتون حيدوه مسكين الله الا هنا. عرفتي هاد البلاصة شحال كنا كنجيو في العشية، كنجي انا وولدي والوالدة كنجيو كنديرو هنايا سوينيه ديال اتاي ونجيبو مادلين. المهم كنجلسو هنا. عرفتي هاد البلاصة كتحمق كانت، ولكن دابا صافي بدا هادشي كيمشي. كانت غزاله. عقلت معايا واحد الفيديو كنت حطيته بحال هكا عام اللي داز. دابا صافي شوفوا نوريكم الدنيا فين وصل، غتعجبوا. شوفوا هاد البلاصة، شوفوا هاد البلاصة هادي، عرفتي هادي كي كتكون بالربيع. شوفوا دابا ما كاينش، الله يرحمنا ان شاء الله يا ربي بشي شتيوه. شوف مالين الموتور كتصدم كيتخلع، وانا براسي مصارني كيهبط. عرفتي قلبي كيبغي يسكت. اما ولدي غير كيشوف الموتور كيبقى يا ماما كيسكت في قلبي، كيسحابو شفار. هانتوما البنات عقلتوا معايا فاش ديك المرة صورتها لكم، ما كانت فيها حتى دار. شوف دابا انا غنمشي نتسخر من عند واحد التجار هنايا، ولكن غنوريكم هاد البلاصة كيفاش كانت. شوف بصح بغي نكون كنصور مزيان. شوف كلشي تبنى، كلشي تبنى. شفتوا انت تجار. شوفي هاد المتجر فين ولا ماشي لداخل البني. شوف تبارك الله، عرفتي ديور غزلان فنين. البارح دخلنا لهنا لهاد الموبل هذا، دخلنا له بقينا كنشوفوا الديور بشحال دايرين داكشي. عرفتي زعما صراحة البني زوين، البني زوين، والثمن كاين كدا ب60، كاين كدا ب50، كدا ب50 مليون، ولكن زوين صراحة. شوفوا الديور شحال كيفاش ولات الدنيا عمرت بزاف. الحمد لله رحمك الله. شوف تعقلوا هاد البلاصة كيفاش كانت. هما دايرين هنا شقق، اللي شقق ومتاجر للبيع، ودايرين بشروط الدعم، يعني فيهم الدعم. ايوا نجمعوا تليفوننا. واحد العدب مع التليفون حيت ما كيصورش مزيان اللور، يقبلو صافي. هذاك هو اللي كيعكزني على التصوير، هو التليفون اللي ما كيصورليش مزيان. المهم حنا وصلنا للمتجر هذا. هنايا كاين مول الدجاج، وهنايا المهم غنصور لكم بالكاميرا. قبلو مضببه، ما عنديش كيفاش ندير. المهم حتى هو راه عنده البرودويات كاملين اللي كاين. شوف هذا حتى هذا زويون، بعض المرة كتبغي تقضي كتشري هذا 20 درهم زوين، هما ولاو حتى ديال 10 دراهم. كاين هاد الميكات ديال la poubelle ب7 دراهم. شعلنا الضو، هو عاد شعلنا الضو. عرفتي هادو كناخدهم دغيا كيتهرسو، غير تيقه جوج كيبقى هاديك الحديد ديالهم كيبقى يتفرتت صافي كيضيعوا. عييت نشري وما عرفتش ما كيصبروش. المهم هاد المتجر على قدنا حدانا، هاد الليغات ديال التماره بعض المرات شي رضويات كيقتلوا اليدين. داير 11 درهم وهادو 7 دراهم. هادو غير عرفتي هاد ال produit هذا عرفتي غزال الزرابي فن كيصبنهم. هذا زرابي طواليطات حاشاكم، هذا غزال. هذا ما عجبنيش، هذا درتو في الالومنيوم بحال اللي رجعهم لي مطبعين. كيضر ماشي غير اليدين، كيضر حتى الالومنيوم. والله الا عرفتي خرج ليها للطاور داها لي في شكل. ولكن هذا زوين، هذا كيخرج الزرابي فن وما كتوحليش مع الرغوه ديالو، دغيا دغيا كتصفى. كناخذ واحد فلاش، ناخذ غير هاد الصغيور زبيل الطواليطات اللي جبني كيكحال. وانا خدتها قلع غير هذا. شوف هو انا كنت كناخذ هذا زوين. دابا هذا داير له 75، وبعض المرة كناخذو غير ب 70. لكن زين اللي كناخذو اللي كناخذو ب 65، دابا هو هنا 70. هذا ديال البوطه، هذا غزال، هذا واعر. عرفتي شي واخا تكون عندك البوطه كما كانت، يعني تكون كحلة ما فيها ما يتشاف، وكي كديريه دقيقة وتحكي كيخرجها لك غزاله. هذا غزال. هو اليدين خص الليغات ضروري، الليغات عرفتي كيضر في اليدين بزاف، ولكن غزال. البوطه ما كتحيديش معاها بالحكه. وقيلا ناخذ هذا. انا هذا ما عجبتنيش ريحته، ما حملتهاش ريحته، عرفتي ما زويناش. هو كيقول لك كيخرج، ولكن هذا اللون ريحته ما عجبتنيش. هذا ريحته زوينة. دابا كناخذ الصغير دغيا كيتسالى، الانسان ياخذ الكبير وصافي. خديتو ديك النهار شي جوج مرات، مرة جربت هذا، بغيت نجرب هذا اللون باش ما نطيحش في البيدو كامل، ما عجبنيش. مرة جربته في هاد الزين حيت ما كنتش انا كنديرو، عاد بديت كنديرو، ولكن دغيا كيتسالى. اللي عندها الصبين يوميا ما كيصبرش. ادم هاك دير هادشي تما. اللي كيبغي الريحة بحال ديال العود، بحال والله الا زوين للتسياق، زوينة ريحته. كيدير 22 درهم. زوين هذا. خرجته في التيد. عرفتي انا كنت دائما كنصبن بأمي، ولكن ملي جربت اومو حتى هو زوين، حتى هو زوين. شنو هو كيبقى الحوايج في الماكينة اوتوماتيك، كيبقى كيلصقوا فيها، ما كيبقاو الحوايج مغبرين فيهم البيوضيه. خلي عنده تبارك الله داكشي مقيقي. نتوما داير هادشي هكا مغطي، وهذا زوين، اي حاجة تبقى مغطيه محمصه داكشي. كلشي مغطي. داير الزيتون هكذا. انا 5 دراهم و10 درهم. هذه ديال الزيتون بشحال؟ 110. هذه 8 دراهم. 8 دراهم. داير بحال رحنا في الخارج. والله الا بحال رحنا في الخارج. ها انتم باش تعرفونا حنا من فين. دايرين داكشي زويون. هادو كيعجبوني، كيجيبو الدجاج زوينين ونفس الثمن ديال كارفور مرجان، نفس الثمن. عرفتي كيجيو الدجاج بهاد التوابل فنين. لا تصح ماشي. انت شوف انا يلا زدنا شي اجي يا عمو. خذ